السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا دي زوتر كا وغادي نتعلموا كيفاش نحسبوا لو ا افيكاس. نديروا ان بتي رابيل داكشي اللي شفنا في الفيديو الاولى. دونك الا عندنا اون كومبريسيون كنحسبوا لو لامدا بار. لامدا بار هو لي لونسمون ريدوي. الا كان صغير من 0.2 راه حنا في كومبريسيون نورمال. الا كان كبر من او يساوي 0.2 راه عندنا كومبريسيون بلس فلومبومون. هنايا كنحسبوا واحد لوكسيك اللي شفنا في الفيديو الاولى كيفاش كنحسبوها. الا كنا في لا سيكسيون 4 كلاس ديال لا سيكسيون 4 خصنا نحسبوا ا افيكاس، سينو هنايا لا. بالنسبه باش نديتيرمينيو لا كلاس ديال لا سيكسيون تعلمنا ديك المره كيفاش نحسبوها، وكاينين دي كا اللي كنقدروا نلقاوهم غير في هذا لو طابلو، في لو كا دو كومبريسيون سول وفليكسيون سول، ولا كمثال في هذا السيت هذا اللي غادي نخليهم لكم في لا ديسكريبسيون. دونك هنايا كمثال عندنا اي بي او 270 عندنا 275 ميجا باسكال اون كومبريسيون. دونك لا كلاس دو لا سيكسيون est égale à 2. الا جينا نبدلو مثلا اي بي او 120 هنايا فليكسيون لا كلاس هي واحد. لي لونسمون ريدوي ايغال لامدا ك على لامدا او. لامدا ك هو لي لونسمون ميكانيك هو لو لونغور دو فلومبومون على الغيون دو جيراسيون، و لامدا او هو لي لونسمون دو لار، هو بي الراسين دو او موديل دو يونغ على اف اي. بيتا ا هي ا افيكاس على ا أس واحد على جوج. هادشي كنا درناه في الفيديو الاولى وغادي نشوفوه هنا في ان اكزارسيس. دونك عندنا ان توب كاري 150 على 150 اس 275 3 تي دبليو تي اف تي كاملين كيساوي 3، هنايا 3 ملم. لا سيكسيون ديالو والغيون دو جيراسيون في لي دو كوتي، ولا لونغور دو فلومبومون هي 700 سنتيمتر. اول حاجه هي غادي نديتيرمينيو لا كلاس. دونك دابخي هاد لو طابلو غادي نشوفو بي موان 3 تي اف على تي اف في ابسيلون. هنا بي هي 150 ناقص 3 تي، تي هي 3 ملم، على تي هي 3 ابسيلون. حنا عندنا 275، ابسيلون هي الراسين ديال 235 على اف اي. دونك هنا هي 0.92، عندنا ايكال 52.17 كبر من 42. دونك حنا في لا كلاس 4. دونك هنا في هاد لوكا خصنا نحسبو لو ا افيكاس. باش نحسبو لا افيكاس خصنا نحسبو واحد لامدا بار ديال رو هي بي بار على تي على 28.4 ابسيلون الراسين ديال كا سيغما. بي بار هي بي موان 3 تي، ابسيلون هي 0.92 اللي حسبنا، وكا غادي نشوفوها من بعد في الفوالمون. في هاد لو كا هذا كا سيغما ايغال 4. دونك هنا لامدا بار الى عودنا هنايا ايغال 0.89. غادي نحسبو واحد الكوفيسيون دو ريدكسيون اللي هو رو ايغال لامدا بار رو ناقص 0.22 على لامدا بار رو او كاري، غادي يخرج لينا هو 0.83. باش نحسبو لا سيكسيون افيكاس خصنا نحسبو لا سيكسيون انافيكاس ونديرو لا سيكسيون كامله ناقص هاد لا سيكسيون اللي غادي نحسبو. هنا عندنا واحد ناقص رو فوا بي بار. دونك ا نون افيكاس هي واحد ناقص رو فوا بي بار فوا تي فوا جوج. دونك هنايا ا نون افيكاس ايكال 2.78 سنتيمتر كاري. دونك لا سيكسيون افيكاس ديالنا هي ا ناقص ا نون افيكاس اللي حسبنا دابا. دونك دابا نحسبو لي لونسمون ريدوي. لي لونسمون دو لار هو لامدا او ايكال بي الراسين ديال او على اف اي هي 86.81. لي لونسمون ميكانيك لامدا كا ايكال ال كا اللي هي 700 على لو غيون دو جيراسيون ايكال 117.06. لو لونسمون ريدوي. بيتا ا هي ا افيكاس على ا
ا افيكاس هي اللي حسبنا، و لامدا كا على لامدا او ونعوضوها. دونك هنا كبر من 0.2، دونك في هاد لو كا عندنا كومبريسيون بلس فلومبومون. دونك خصنا نحسبو كسي. كسي ايكالا واحد على في بلس في كاري موان لامدا بار او كاري، كلشي أس واحد على جوج. في هنا عندنا لامدا بار، خصنا نلقاو الفا. الفا سي ان فاكتور دامبيرفكسيون كنعرفوه من هنا من الطابلو. هنا عندنا اون سيكسيون كروز فورمي ا فروا، دونك لا كورب دو فلومبومون بارابور ا نيمبورت كيل اكس اي بي. هنا عندنا سيكسيون كاري فورمي ا فروا اي بي. دونك هنا الفا إيكالا 0.34، دونك سي إيكالا 0.45. كيفاش لقيناها؟ سوا نحسبوها من هنايا سوا من لو طابلو. عندنا لامدا بار لقيناها 1.239، حنا في بي دونك هنايا، دونك حنا 0.45. دابا نقدرو نكالكوليو لا ريزيستونس ان ار ايكال كسي بيتا ا فوا ا. بيتا ا فوا ا هي ا افيكاس فوا ا، دونك هي كسي فوا ا افيكاس فوا اف ايغريك على غاما ام ان. غاما ام ان سي ان كوفيسيون. هذا ان ريزومي لداكشي اللي درنا. ان خصها تكون صغر من او يساوي ان ار اللي حسبنا. الا كانت لامدا بار كبر من 0.2 راه عندنا ريسك دو فلومبومون، دونك خصنا نحسبو كسي. في لو كال الاخر كسي ايكالا 1. الا كنا في كلاس 4 خصنا نحسبو لو ا افيكاس، سينو راه ما كنحسبوهاش. في لو كا ديال لاتراكسيون عندنا هنا ان توب ريكتونغولار 100 في 40 في 4، 100 في 40 في 4. ان ار ايكالا ا فوا اف ايغريك على غاما ام 0. ا هي لا سيكسيون، اف ايغريك هي 355، غاما ام 0 سي لو كوفيسيون. بالنسبه لاتراكسيون عندنا لا سيكسيون نيت et la section brute. Donc la section nette هي l'air brut ناقص les sections d'électrons. La section brute هي العكس، وهنا لو كوفيسيون بالنسبة لكلاس 1 ولا 2 إيكالا 1 ولا 1.05، بالنسبة لكلاس 3 هي 1.1، وبالنسبة للرابعة هي 1.25.